بالنسبة لل permis ديال المغرب ما كيخدمش هنايا في ميريكان، خاصكم ضروري ديروا permis على حسب الولاية اللي نتوما فيها. باش ديروا ال permis، اول حاجة كتقلبوا على ال DMV اللي كاين في المدينة ديالكم، كتمشيو دوزوا الامتحان الكتابي، كديو معكم غير ال passeport. الامتحان كيكون فابور وكيكون فيه 25 سؤال، خاصكم تجيبوا 20 جواب صحاح، وعندكم جوج د المحاولات في النهار، يعني الا ما جبتوهاش ديك النهار تقدروا عاوتاني تجيو لغد ليه ودوزوا جوج محاولات اخرين. صافي، الا كنتو كتعرفوا تسوقوا كدوزوا السوقان في نفس النهار، ولكن خاصكم تجيبوا نتوما معكم الطوموبيل اللي غدوزوا فيها، حيت هما ما كيعطوكمش الطوموبيل وما كيمشيو معكم في الطوموبيل اللي جبتوها. الا ما كنتوش مستعدين كطلبوا واحد الحاجة سميتها learners permit، كطلبوا بحال واحد la carte كتخلصوا عليها شي 7 دولار. هاد la carte كتعطيكم الحق انكم تعلموا السوقان، فهمتي؟ يعني تقدروا تسوقوا بها، غير هي خاصكم ما تكونوش بوحدكم، خاص يكون معاكم شي حد عمره فوق 21 عام، وما تسوقوش بالليل، يمكن مور 11 الليل، شي حاجة بحال هكا. هذه من بين القوانين اللي كاينه. صافي، ال permis هنايا ما معقدش بزاف، بالعكس سهل بزاف، الاسئلة ساهلين ومنطقيين، اي واحد يقدر يجاوب عليهم. والى عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش ديروا j'aime وتبارطاجيوه مع الناس اللي يحتاجوه، و see you in the next video، bye.